أرى الدنيا لمن هي في يديه عذابا كلما كثرت لديه. لقد انشغلنا برواتبنا وكم بلغت وزياداتنا وكم وصلت، وربما أنه ليس لنا عند الله زيادة وليس لنا عند الله قدر. نخرج من دنيا إلى دنيا، من عمل الدنيا لعمل الدنيا، من شغل تافه إلى أتفه. نخرج من دنيانا إلى دنيانا، نخرج من نظرنا الحرام إلى سماعنا الحرام، حتى أتانا الموت وفنيت الدنيا وانقضى كل شيء، ففرح من خلفنا بموتنا وأخذوا ما عندنا وتركونا أمام الله نحاسب بما فعلنا وعملنا. إخوتي وأحبابي، يجب أن لا ننسى أمر الله ولا ننشغلن بالدنيا ولا نفرح إذا فتحت علينا، فإنما هو استدراج. فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون، فإذا هم حزينون، فإذا هم يائسون، فإذا هم قنطون. خسروا الدنيا والآخرة، ماذا قدموا لأنفسهم؟ لما انشغلنا بالدنيا انتشر فينا مرض عظيم، ألا وهو عدم القناعة. فما عدنا نقنع بشيء. يبني الواحد بيتا ويفكر في آخر، يمتلك هاتفا نقالا ويريد ثاني. لم يقنع بامرأة تزوجها، لم يقنع بأبناء جاءوه، لم يقنع بتجارة فتحها، لم يقنع بسلعة اشتراها. أين القناعة في واقع المسلمين؟ لا نقنع بشيء، بل إن شباب الإسلام حتى في المعاصي ما قنعوا حتى في إغضاب الله. يغضب الله في اليوم عدة مرات، بل تجد البعض منهم لا يعشق فتاة بل يعشق 10 فتيات. أصبح العاصي لا يقنع حتى بمعصيته، يبحث عن وسائل لزيادة الذنب وإبعاد نفسه عن ربه وإشغال نفسه بهواه. أصبحت القناعة لا توجد في حياتنا. إننا في خطر لا بد أن نتنبه له، لا بد أن نزهد أنفسنا في الدنيا ونعلم أننا على كل شيء محاسبين. ولذلك قال بشر الحافي: إن من سأل الله الدنيا فإنما هو يسأل الله طول الحساب يوم القيامة. إن الدنيا إنما هي امتحان واختبار، فتنبهوا يا عباد الله. سأسأل عن أمور كنت فيها، فما عذري هناك وما جوابي. فإما أن أخلد في نعيم، وإما أن أخلد في عذابي. أرى الدنيا لمن هي في يديه عذابا كلما كثرت لديه، تهين المكرمين لها